الحالة الاخيرة اللي هي en fonction de i. هاي en fonction de i، شنو راه خصك دائما هادو خصك تجيبو، خصك تجاوب من signe. عندنا en fonction de i عندنا voilà R، يعني انت خاصك تمشي تحسب voilà R. هاي كتمشي انت كتحسب voilà كيما غنجيبوه، غتمشي تحسب tension، هو كيعطيك tension و la résistance، انت كدير voilà R وكتحسب وكيعطيك واحد القيمه، هذيك القيمة كتمشي تحطها في signe ملي كتحطها بحال هكا صافي كتطبق. كيفاش حنا غنعرفوا واش طلع ولا هابطو؟ كنرجعو اول حاجة من zéro حتى ال alpha t عندنا I كتساوي voilà R. اي من zéro حتى ال alpha t عندنا I كتساوي voilà R، voilà R. ولا مشينا من alpha t حتى t، رجعنا بحال هكا من alpha t، هاي من alpha t حتى t لقينا I كتساوي zéro، هاي I كتساوي zéro، هنا غيبقى هابط ونفس الحاجة تا كيتعاوج. اخر غادي نزيد غير بغيتو كاع تحفظهم بحال هكا حفظهم. et en fonction de i كيكون بحال هكا، en fonction ديال UH كيكون هابط بحال هكا، en fonction de i كيكون en fonction بحالو en fonction de. حتى لك سهل باش بغيتو كاع تحفظهم. وعندنا هنا هذاك le rapport cyclique قلنا لكم اللي هو الفا، هو le rapport قلنا t on على t، هذا قاعدة خصكم تحفظوه. وعندنا واحد الحاجة اخرى اللي هي la valeur moyenne، كيقول لك عطيني la valeur moyenne. يا اما كنديرو لها بحال هكا I، كنديرو فوقها barre بحال هكا، كنديرو في هاد الشرطة كتسمى I moyen، ولا كنديرو I وكنديرو حداها moyen، يعني I moyen، I بحال هكا، هاي بحال هكا كدير I كتساوي بحال هكا، ها كدير I moyen ولا كدير بحال هكا. شنو كتساوي؟ هي عندنا قاعدة هي كتساوي S على t، I moyen هنا، I moyen كتساوي S على t. وكيف ملي غنجيبو حنا S على t؟ S هي la surface و t هي la période. ملي غنجيبو كترجع لهنا. دابا اول حاجة قلنا S على t، يعني طول، يعني اولا هي الطول في العرض. الا شفنا هنا شحال عندنا surface، عندنا هاد la surface هادي وعندنا هاد la surface هادي. la surface الاولى خصنا نحسبوه و la surface الثانية راه كتساوي zéro، حيت هي هكا محاور هو يعني كتساوي zéro. يعني كيفاش نحسبوا هاد la surface الاولى؟ اول حاجة بغينا نحسبوا la surface كنقول هي الطول في العرض، يعني هي طول في العرض، يعني هي alpha t fois V، هي alpha t fois V. وهاد la surface الثانية راه هي كتساوي zéro، يعني نحيدوها بلا ما نديروها على t، يعني وكتمشي كنختزلو t مع t كتبقى عندنا alpha V. اخر هادي مزيان، هادي la valeur هادي هي الحالة الاولى اللي هي ديال la charge résistive. دابا غادي نمشيو للحالة الثانية اللي هي لاش كتكون عندنا la charge résistive وكتكون عندنا la générateur. وباقا عندنا واحد الحالة الثالثة ديال la résistance، هي ديال résistance générateur ولا بوبين ديال roue libre. باقي نرجعو ليها. اول حاجة نفس الحاجه، نفس ال cas، غير نزيدو واحد ال générateur. فيش راس هاد ال cas بحال ال cas اللي سابقا، غير هادي زيد في واحد ال générateur اللي هو هذا. اما راه هو نفس الطريقه، نفس كلشي. اول حاجة من zéro تاع ال alpha t كيكون عندنا raccord fermé، من alpha t حتى تيكون عندنا raccord ouvert، وكنحسبوا I و I و UH، نفس الحاجة كتعاون. ولكن هنا كاينين شي تغييرات خويا، حاجزنا ال générateur. اول حاجة غتلاحظوا هنا هي بان هاد I ما بقاتش كتشدينا R في I، ولات I راه كتساوي R زائد R في I، حيت هاد I ديالهم كاملين، فهمت؟ درستو هنا I راه ديالهم كاملين، فهمت كيفاش؟ وحنا كنشوف اول حاله، الحالة الاولى كتكون عندنا HF fermé، يعني ملي كيكون من zéro طرف تكون HF fermé راه كنسدو هنا. الحالة دي شنو كنديرو ولا شنو كنديرو؟ اول حاجة قلنا كنجبدو اذا كان، قلنا اذا كان HF fermé UH كتساوي zéro، ها هي UH كتساوي zéro. اذا كان ouvert راه U هي اللي كتساوي zéro. هنا عندنا اذا كان fermé يعني UH كتساوي zéro، يعني V كتساوي U، على V كتساوي I. هذا عندنا ال courant I اللي هو I. اول حاجة انا بغينا نديرو واش كتساوي دابا. اول حاجة شنو كتساوي I؟ هنا I راه هي ديال هادشي كامل، يعني U كتساوي R زائد L في I. عاد من بعد منها غنجبدو I، يعني كيفاش غنديرو ليها؟ غنديو الجهة الاخرى وغنقسمو على R، يعني غتولي بحال هكا، غتولي I ناقص R كتساوي I fois R، غتولي I كتساوي U ناقص R على R. نشتي بحال هكا اي غادي ندير الجهة الاخرى تولي ناقص وتبقى لنا L في I، وهذا حنا بغينا ال courant يعني نقسمو على R، ها هي وتبقى لنا U ناقص R على R، هي هادي U ناقص R على R. حنا هنا علاش درنا V؟ حيت صح حنا عندنا هنا U كتساوي V، يعني غنعوضو بلاصة I بلاصة U هادي غنديرو فيها V، حيت صح عندنا كتساوي. هادي هي الحالة الأولى. الحالة الثانية يعني ملي كيكون عندنا الفا تحت، يعني كيكون ال raccord كيكون ouvert. كيفاش زعما ال raccord كيكون ouvert؟ يعني I. هي اللي كتساوي zéro. ولكن كما عرفنا هنا في الحالة اللي قبل بان U كتساوي E زائد R في I، يعني اذا كانت U كتساوي zéro راه غادي يكون عندنا le courant كيساوي zéro، حيت ouvert غادي يكون عندنا ال courant كيساوي zéro. اذا كان ال courant كيساوي zéro يعني R في I يعني T كتساوي zéro، يعني غتبقى عندنا U كتساوي E. ها هي U كتساوي E. وهاي بقى دابا نحسبوا UH. UH شنو كتساوي؟ يا دابا اول حاجة عندنا U كتساوي E، غنطبقوا la loi de Maille. La loi de Maille شنو كيعني لنا؟ كيعني بحال هكا كان واحد الدوار بحال هكا، هادي la loi de Maille لاني كنشوف هاد le sens، يعني غتولي V ناقص IH ناقص I كتساوي zéro. يعني هذا هو la loi de Maille، يعني كتمشي بحال هكا، كتمشي مع هاد ال signe. V اذا كان جاي عندك كدير ناقص، اذا كان غادي مع هاد ال signe كدير زايد. بحال دابا عندنا غادي هاد ال signe جي عندنا يعني ناقص، غادي هاد ال signe جي عندنا يعني ناقص عليه. I V ناقص UH ناقص I كتساوي zéro. حنا شنو بغينا؟ بغينا UH. UH يعني غنديو UH للجهة الاخرى، غتولي كتساوي V ناقص I هي هادي و I هنا بلاصة درنا قلت V ناقص U، هنا داروين E حيت اصلا عندنا U كتساوي E، يعني كيبقى تعوض تما حاجة صح كيتساووا. هذا فيما يخص بالقواعد. دابا غادي نمشيو للطريقة ال deuxième كان هي كيفاش نرسمو داك الشيء. اول حاجة كنشوفوا على حساب شنو. اول حاجة كنرسمو هادو اللي هو zéro alpha t و alpha t حتى t، وكنرسمو ال tension اللي كيعطوا لينا، وهاد E تا هي مرة مرة كتعطى لينا، مرة كنحسبوه. من بعد كنشوفوا على هما شنو قالوا لي نحسبوا، واش en fonction ديال I ولا en fonction ديال UH ولا en fonction ديال I. اول حاجة غنبداو بها هي en fonction ديال U. كيفاش غنديروا ليها؟ اول حاجة غنشوفوا هنا من zéro حتى ال alpha t، من zéro حتى ال alpha t كيكون عندنا H est fermé. من zéro حتى ال alpha t كيكون عندنا H est fermé، يعني هنا V كتساوي هي U كتساوي V، هي U كتساوي V، U كتساوي V. تمشي بحال هكا كترات علينا وما غتهبطش حتى الاخر. شو ما تهبطش حتى الاخر؟ علاش؟ حيت الا شفنا هنا راه ماشي بحال ديك الحاله الاولى عندنا U كتساوي zéro، هنا راه عندنا U كتساوي E، يعني ما تهبطش حتى ل zéro، لا تهبط حتى ل E. فهمت كيفاش؟ وكتبقاو غاديين بحال هكا. هذه الحالة الاولى، هذه en fonction ديال U. دابا الحالة الثانية اللي هي en fonction ديال IH. كيفاش زعما en fonction ديال UH؟ يعني كيكون عندنا UH، يعني قلنا كما قلنا قبيلة العكس ديالها. ولكن هاد البلاصة عندنا غندير نحسبوه V ناقص E. منين جبنا هاد V ناقص E؟ ها هي، ديما هذاك الشيء كتجيبو من هنا. ها هي en fonction ديال UH، عندنا الحالة الاولى zéro، الحاله الثانيه V ناقص E. ها هي، يعني انت خصك تكون حاسب V ناقص E وتمشي تحطها في ال signal بحال هكا، عاد دير بحال هكا. في الحالة الاولى من zéro حتى ال alpha t عندنا UH كتساوي zéro. ها هي UH كتساوي zéro، يعني تبقى هابطة بحال هكا حتى لهنا. عاد من بعد UH، قلنا UH كتساوي V ناقص E. هاي V ناقص E، يعني هي غتطلع حتى ل V ناقص، غتطلع حتى لهنا، غتطلع حتى ل V ناقص E وغتبقى غادا كتعاود. دابا غنمشيو للحالة الاخرى اللي هي en fonction de courant. هاي دابا اول حاجة en fonction de، الى شفنا هنا عندنا بان I كيساوي V ناقص E على R. انت اول حاجة خصك تكون حاسب V ناقص E على R وتمشي تحطها في ال signal بحال هكا، عاد تبقى خدام. اول حاجة في الاولى من 0 حتى ال alpha t عندنا I كيساوي هذا الشيء V ناقص E على R، يعني في الاولى ها هي غادي بحال هكا، وهنا عندنا I كيساوي 0، يعني يبقى هابط وانت غادي بحال هكا تعاود. فهمتوا كيفاش؟ اللي ما فهمش شي حاجة يصيفط ليا في ال commentaire باش نفهم نشرح تفهموا الدرس بزاف مزيان، حيت راه كيتحط بزاف في الامتحانات الوطنيه. عاد دابا اخر حاجة قلناها هي la valeur moyenne، U moyenne. قلنا كتحط بحال هكا ولا كتحط ديك U حداها moy، يعني U moyenne. ولكن دابا كيفاش نحسبوها؟ قلنا القاعدة اللي هي S على T، la surface على la période. دابا شحال عندنا هنا من surface؟ اي رجعنا لهنا، شحال عندنا من surface؟ عندنا جوج les surfaces، عندنا هاد la surface هادي وعندنا هاد la surface، يعني عندنا هادي. ها هي لونتها بستيلو. عندنا هاد la surface هادي وعندنا هادي. قبيلة كانت عندنا هادي كتساوي zéro، عندنا خاويه، ولكن دابا عندنا فيها شويه. دابا كيفاش نحسبوهم؟ اول حاجة باش نحسبوا les surfaces الاولى قلنا طول في العرض، يعني alpha t fois V زائد la surface الاولى زائد la surface الثانيه. La surface الثانية هي نديرو هي I t ناقص alpha t fois E، هي هادي. الا شفتو هنا هي alpha t fois V على T زائد T ناقص alpha t fois E. على t، حيت راه حنا عندنا كلشي على t. فهمتوا كيفاش؟ عاد هنا تبقاو تختزلوا، غتمشي t مع t وغتمشي هنا t مع t، وغيبقى عندك في الاخر الجواب الاخر هو alpha V زائد 1 ناقص alpha fois e. عقل عندي مزيان، هادو راه كتحطوا بزاف في الامتحانات الوطنيه، خصوصا هاد الحالة الاولى والثانية كتحطوا بزاف. الا بغاو يسهلوا لكم، الا بغاو يصعبوا، كيحطوا لكم هاد الحالة الاخرى، ولكن حتى هي بحال هذاك الاولى، غير زايدين فيها شي حوايج، ولكن حتى هي بحال سهله. الحالة الاخرى اللي قلنا هي ديال la charge، كتكون عندك résistif، يعني كتكون عندك la résistance و la bobine اللي هي L، وعندك هاد génératrice، وعندك هاد diode relais. هاد diode relais علاش كنديروه؟ باش ي protéger لينا هاد la bobine. يعني انا قالوا لك، الا قالوا لك عطيني le rôle ديال la bobine، كتقول سميتها اول حاجة diode relais. الا كتقول ليه انت، الا قال لك شنو هو le rôle ديالك، كتقول لي elle permet de libérer l'énergie stockée de la bobine pour protéger l'entrée. حيت دابا علاش حنا زدنا هاد la bobine؟ حيت دابا علاش زدنا ال diode relais؟ حيت la bobine مناش كتكون بعدا la bobine؟ La bobine كتكون من واحد سلوكه ديال النحاس كيدوز فيهم الضوء، ومن بعد كيبقاو يشعلوا بحال هكا. ملي كيشعلوا صافي كيبقاو يدوز منها ال courant. فهمتوا كيفاش؟ هذه هي البوبين اللي كتكون من سلوكه ديال النحاس. ونفس الحاجه، نفس الحاجه، اول حاجة عندنا هنا la source de tension اللي هي alimentée، هنا عندنا ال hacheur، وهاد البلاصة كاملة هي la charge اللي هي ديك distribuer ولا transmettre، وحده فيهم. عندنا هاد البلاصة هي distribuer، هاد البلاصه هي la charge ديالنا، هي ديك اللي قلنا فيها la résistance و la bobine و génératrice، هما هادو. عاد دابا نفس الحاجة كتعاود، كيعطيكم هادو كتعمروهم، او ما هادو كتعمروهم وكيعطوكم ترسموا. اول حاجة نبداو بهادو ديال كيفاش نعمرو هذا ال signal الاخر داير بحال الاول، غير هو زايدين فيه شي حوايج، يعني اما هو في العمارة ديالو داكشي نفس الحاجة كيتعاود. هنا الى شفنا، اول حاجة كنجبدو U وكنجبدو UH وكنجبدو IH و ID. منين جبنا نفس هادو؟ هادي ديال U و UH راهما بحال الاولين. يعني هنا الى كان ouvert، هنا الى كان او من 0 alpha t كيكون عندك H est fermé، يعني H est fermé، يعني UH كتساوي zéro. قلنا في هذا الشيء اللي قبل، يعني H كتساوي zéro و V كتساوي U. هادو غير هاد ال signal الاخر، الحاجة اللي زايدة فيه هي هاد IH و ID. IH يعني ال courant اللي دايز في هاد la bobine diode relais libre، ID زعما ID هو ال courant اللي دايز في ال diode relais libre، و IH هو ال courant اللي دايز هنا. يعني دابا كيفاش غنحسبوهم؟ دابا الا كان دابا الحالة الاولى، ملي كيكون عندنا ال hacheur fermé، ملي كيكون عندنا ال hacheur fermé راه كيكون، يعني الا كان هذا fermé راه كيكون هذا ouvert، والا كان هذا ouvert راه غادي يكون هذا fermé. الحل الاولى كيكون عندنا H ouvert، يعني H est fermé، يعني مسدود. الا كان مسدود يعني IH راه كيساوي I، ها هي IH كيساوي I، وعندنا ID حيت مفتوح هو، حيت يعني غيكون ID كيساوي zéro. الحاله الاخرى العكس ديالو، يعني الا كان من zéro، من alpha t حتى ل t عندنا ال hacheur ouvert، يعني IH كيساوي zéro، شي راه ouvert، IH كيساوي zéro، وعندنا ID يعني غيكون هو fermé، ID كيساوي I. ونفس الحاجة هادو، يعني اذا كان هذا ouvert قلنا UH كتساوي V، وهنا U غيساوي zéro. صافي، نفس الحاجة كتعاود، غير هنا زايدين في واحد القواعد جداد بحال هكا. كيقولوا لكم عطيني la valeur moyenne ديال I. ها هي la valeur moyenne ديال I، هي هادي. هاي الا قال لك عطيني la valeur moyenne ديال I، كتقول لي I moyen كتساوي I max زائد I min على جوج. فهمتوا كيفاش؟ I max زائد I min على جوج، هذا قاعده. وإلا قالوا لكم عطوني la valeur moyenne ديال tension U moyen، ماشي I moyen، U moyen راه هي كتساوي I alpha V. عقلوا على ديما دائما بحال هكا I alpha V. دابا غادي نمشيو كيفاش نرسموهم. الرسم ديالهم ساهل، بحال دوك الاول، بحال ديك la charge résistive، عندنا نفس الرسم. شنو نفس الرسم عندنا؟ غير هنا زايدة فيها le courant، زيد عندنا ثلاثة الانواع هادو مختلفين. عندنا اول حاجة en fonction de I، en fonction ديال IH، en fonction ديال ID. هنا عندنا en fonction de I، خصك اول حاجة كيعطيك هو la valeur maximale ديال la valeur minimale. دائما انت la valeur maximale، la valeur minimale كتشدهم كتبقى تحطهم في ال signal بحال هكا اللي عندنا تما في الرسم. ودابا كيفاش غنعمروا داكشي؟ انت غتحفظهم بحال هكا. الا قال لك en fonction de I، غتبقى تبدا من I minimale طلع حتى I maximale، ولكن alpha t، هاد البلاصة alpha t، هاد البلاصة راه عندنا هي alpha t، يعني من zéro حتى ال alpha t راه كيطلع ال courant من I max حتى من I min حتى ال I max، ومن alpha t حتى ل t كيهبط. شفتي كيفاش؟ وكيبقى بحال هكا، كيبقى يعاود بحال هكا. ولكن هنا فهاد en fonction ديال IH من 0 حتى ال alpha t كيطلع من I minimale حتى ال I maximale، ولكن ما كيهبطش بحال هكا، كيرجع عاوتاني ل zéro وكيمشي عاوتاني، كيبقى يعاود، كيبقى يتعاود. فهمت كيفاش؟ يعني ما كيهبطش، هو ما كيهبطش بحال هكا، ما كيهبطش لهنا نيشان، كيهبط حتى ال zéro عاد كيعاود عاوتاني من الاول. وهذا العكس ديالو، يعني بلاصة هنا غتكون طالعه، هنا غادي يكون zéro، وهنا غادي يكون zéro، هنا يكون هابط. فهمتوا كيفاش؟ يعني هاد الجوج ما كيتحطوا، هادو ما كيتحطوش بزاف. هادو اللي كيتحطوا بزاف هما هادو، يعني كيتحط لك هذا وهذا، وكيتحطوا لكم هادو، وكتحطوا لكم هادو باش تفهموا ال circuit. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناه، واللي عنده شي سؤال يصيفط لنا في ال commentaire، وتسناو الفيديو الجاي ديال ال moteur à courant continu، حيت تا هو هذاك الدرس تا هو مهم بزاف وكيتحط في الامتحان الوطني. والسلام عليكم.